القدام واحنا معاك، والله العظيم أول مرة كنصيبو وزارة بحال هاد المستوى وأنت من الوزارات اللي محظوظين، عندنا وزراء مزيانين وأنت منهم وشكرا. الرئيس، وشكرا للسيدات والسادة النواب على الملاحظات والاقتراحات، اللي يكون يعني ندير 3 ولا 4 الملاحظات. الملاحظة الأولى هي أن ما يكون عندكم أدنى شك في أن يعني الرغبة أكيدة لتنفيذ تعليمات جلالة الملك فيما يخص قطاع الجالية، يعني ما كاينش اللي خصو يدار راه غادي يدار لتحسين هاد الخدمات هادي، وإيلا كاين اقتراحات فغناخذوها بجدية، لأن ما كاينش زعما، وهذا الملاحظة الثانية ديالي ما مرتبطاش بشحال بالتحويلات، هذا حقهم سواء كانت تحويلات مليار ولا كانت 80 مليار ولا 50 مليار، يعني هذا كواجب أن القنصلية مفتوحة الهدف ديالها هو تقديم خدمات قنصلية في المستوى، وإلا ما كانتش صالحة خصنا نسدو داك القنصلية، فهادي زعما.